الفرعونيه يا جماعه اهو، ايه رايكم؟ عشان دي كانت الكيسه عندنا اللي عايز يجي يعني يعمل ايه؟ حلوه الريحه قوي. باخد بقى صور. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. صباح الفل او مساء الفل على اختي حبيبتي امي اللي بتتابعني، وحشتوني كمان مره، وحشتوني ان شاء الله. النهارده بقى هنعمل ايه؟ هصبح عليكم من الشارع بقى عشان الجو حر فوق في الشقه. ما حبيتش اصبح عليكم من الشقه فوق عشان ما تتعبوش مني وكده. كفايه الروتينات اللي انا بعملها في الشقه المحبطه. عايزاكم بقى تنزلوا تشتركوا لي في القناه تحت. انا رشا جاد ودي قناتي، لاول مره يشوف قناتي ما ينساش يعمل لي لايك وشير وسبسكرايب ويفعل الجرس. طب ايه السبسكرايب ده يا رشا؟ سبسكرايب ده يعني اشتراك، كلمه مكتوبه بالاحمر، بتنزلي تدوسي عليها من تحت، بيطلع لك 3 جرسات، بتدوسي على اول جرس علشان يجيلك كل جديد مني. ما تنسوش بقى في اللايك، ويا ريت كومنت حلو منكم كده علشان يرفع معنويتي ويخليني اكمل في القناه بنفس حلوه يعني. انا رايحه اقدم لبسمله بنتي في امان الله. ببص كده معايا لقيت الفلوس ان انا مش واخده، قالوا لي لازم تدفعي المصاريف الاول. فطبعا اتفاجئت، قلت ايه ده؟ انا مش رايحه على اساس ان ادفع المصاريف الاول، انا رايحه على اساس ان انا اقدم. فبص كده قلت لا بقى. مين اللي جنبيه؟ اخت جوزي شغاله في القريه الفرعونيه، فاتصلت بيها قلت لها هتصرفي لي الفلوس، قالت لي ماشي تعالي واتصرف لك. فرحت طبعا عشان تصرف لي في فلوس، ربنا يبارك لها، فكت زنقتي يا رب، ربنا يفك زنقتها وزنق كل متضايق، اللهم امين يا رب العالمين. فقلت بالمره وانا هناك كده اعمل لكم جوله بقى انا في القريه الفرعونيه، يا رب الجوله تعجبكم، خليكم معايا لاخر الفيديو ان شاء الله. كده كده الجوله هتعجبكم، انا عارفه منظر القريه الفرعونيه فظيع، هي في البحر الاعظم. خليكم معايا اخر الفيديو ان شاء الله، الفيديو هيعجبكم. القريه الفرعونيه مش بعيده خالص، هي في البحر الاعظم، معروفه قوي. لو ركبت اي مواصله او انت خدت تاكسي او اي حاجه هتقولي القريه الفرعونيه نزلوني عندها، هتنزلي. بس الصراحه جميله جدا، مريحه للنفسيه، بحر هناك والدنيا تانية، وهتشوفوا جزيره البحرين من هناك اللي انا قلت لكم عليها قبل كده، هي جنب جزيره البحرين بالظبط. بس المنظر هناك روعه روعه روعه. خليكم معايا. انا رايحه طبعا اقدم لبنتي، ما كنتش معايا جانا خالص، وجانا لو عرفت ان انا رحت مش عايزه اقول لكم هتعمل فيها ايه، هي مش فيا انا. بعد القريه الفرعونيه تعالي بصوا بقى، احنا كده في القريه الفرعونيه، اعمل لكم جوله. رايحه عند اخت جوزي عشان خاطر هتورينا بس رايكم بقى كده. الله، انت كده هتولعي في جنة، ده ولع جنة عايزه تولع فيا. ده جنة اسكتي يا لهوي يا مديحه، يا لهوي يا ام هشام تقول لها طب معلش خلاص يا مديحه، اقول لها طيب لا مش هقول لها، بس مش هتسمعي. تعالي خد اصورك. خد صورني استنى. دي القريه الفرعونيه يا جماعه اهو، ايه رايكم؟ عشان دي كانت الكيسه عندنا اللي عايز يجي يعني يعمل ايه؟ حلوه الريحه قوي. باخد بقى صور. القريه الفرعونيه وجمال القريه الفرعونيه يا جماعه، اللي ما يعرفش بقى القريه الفرعونيه بص هنا كده، ده جوله كده بسيطه بس كده، انا جايه هنا بس زياره. بصوا ايه رايكم في المنظر؟ منظر جميل جدا صراحه، تحفه. بصوا الميه، بصوا المراكب، بصوا جميله ازاي، حلو كده. بصوا حلو كده. يلا بقى اللي يحب يجي بقى يتفرج عليها او يحب يجي ياخد جوله فيها، جميله وممتازه الصراحه، حلوه قوي. بصوا الزرع جميل ازاي، حلو قوي. انا جايبه لكم الصوت بقى، مش هكتب لكم الصوت عشان انتوا قلتوا لي بنحب الصوت، فانا جايبه لكم بالصوت. انا واخده جوله كده، شايفين القريه اهو، اسمه اهو باين اهو من ورا، شايفين كده بنتمشى سوا. ايه رايكم بقى؟ هو على قد ما الجو حر بس هنا في نسمه هوا. ونشوف بقى طقم الهدوم بكام. ماشي اما ونشوف صيفها بقى. ماشي يلا، ربنا يوسع عليكم علينا. السلام عليكم. كده بقى انا خارجه من القريه الفرعونيه، يا رب تكون عجبتكم الجوله. هي جوله صغيره يا جماعه، مش جوله ولا اي حاجه، عشان بس ما تبقوش فاهمين ان هي جوله يعني. انا اخت جوزي شغاله هنا، بس انا جايه بس ابص عليها يعني، كنت اشوف حاجه وجايه على طول واروح. فيا رب يكون بقى المنظر جميل عجبكم. نتمشى بقى مع بعض شويه طالما انتوا بتحبوا الجولات ديت. بصوا هنا كده كده الخروج، يلا بقى.
ده شارع البحر الاعظم. اللي يحب يجي بقى شارع البحر الاعظم بقى وجمال البحر الاعظم. بص المنظر بتاع شارع البحر الاعظم، عربيات، هنعدي السكه مع بعضينا، ربنا يسترها مع بعضينا. شايفين ده الطريق الثاني اللي هنعدي عليه. يا رب بقى الكاميرا تاخد معانا لحد الاخر. شايفين مين اللي بيحب الجولات؟ انا بصراحه اقدم لبنتي على فكره. قلنا نخرج كده شويه بدل ما احنا بقى حاسين في الحر ده. ده شارع البحر الاعظم، ايه رايكم فيه؟ عز الشمس ما شاء الله. عايزين نعدي بقى العربيات دي مع بعض كده. اديكم شايفين على المنظر ده، ربنا يسترها. شايفين العربيات؟ نعدي بقى مع بعضينا. عديتكم انا من الناحيه دي، نعدي بقى من الناحيه الثانيه ديت وربنا يستر. اهو الحمد لله عدينا. ايه رايكم كده؟ ناخد بقى توك توك كده. يا جماعه احنا كده مكملين بقى المسيره بتاعتنا. احنا رايحين ان شاء الله كده نكمل. هقدم لبنتي وبعدين هقدم بقى لابني ان شاء الله. عقبال يا رب متقدم لعيالكم. احنا كده رايحين ان شاء الله اركب بقى واظبط الدنيا عشان لسه ما خلصناش. ادعوا لي بقى ربنا ييسر لي حالي. حلوه بقى الفسحه بتاعت الشارع دي، احسن من البيوت الصراحه. يلا بقى خليكم معايا وحطوا لي لايك، ما تنسوش اللايك. بصوا بقى اهم حاجه بقى اما تكونوا رايحين في مكان لازم تاخدوا معاكم فلوس زياده. انا ربنا سترها معايا واسترها، خلت اخت جوزي صرفت لي الحمد لله. ربنا يا رب يصلح لها حالها ويرحم ابنها يا رب. ادعوا له وربنا يرحمه ويغفر له ويسامحه محمد ابن مديحه. ربنا يا رب يرحمه ويسامحه، امين يا رب العالمين. بصوا بقى انا كده خلاص هروح ادفع بقى الفلوس في البوسطه. وطبعا التقديم ما ينفعش خالص دلوقتي، يعني دي اول سنه يقولوا لازم تدفع الفلوس الاول. فطبعا احنا اتفاجئنا، ما كنتش عارفه كده. انا كنت فاكره ان احنا بنروح نقدم وبعد كده بندفع في وسط المدرسه، في وسط الدراسه يعني. بس بقى انا كده في البوسطه وهدفع الفلوس واخلص بقى كل الاجراءات بتاعتي وكده بقى خلصت ان شاء الله بسمله. وبعد كده بقى اخش على اجراءات ياسين ان شاء الله، وابقى كده خلصت ان شاء الله بسمله وياسين. ربنا يا رب ييسر لهم حالهم. بسمله بنتي رايحه اولى ثانوي وياسين رايح اولى اعدادي، عشان كده طبعا بقى مبهدله اليومين دول شويه في المواصلات وفي التقديم وكده. طبعا كان بص انا بقى ملتزمه ولابسه الكمامه، مش ملتزمه خالص كده. انا خلصت طبعا بقى المشوار بتاعي. ربنا يا رب ييسر حالكم وحالنا، وطبعا تفرحوا بعيالكم ان شاء الله، اللهم امين. وايه رايكم بقى؟ قولوا لي ايه رايكم في القريه الفرعونيه. القريه الفرعونيه جنب بيتي، وطبعا في شارع البحر الاعظم، وطبعا جنب مدرسه بسمله. فبصوا بقى المناظر هناك جميله جدا، انصحكم ان انتوا تروحوا الصراحه، حلو قوي. بصوا المناظر هناك مناظر طبيعيه. وطبعا في جولات من جوه بقى بتتكلم عن بسم الله الله اكبر اللهم صل على النبي، بتتكلم عن قصه سيدنا موسى. وطبعا بيتكلموك عن الفراعنه، والفراعنه كان في الاول وفي يعني عن عصر الفراعنه كله. هناك في تمثيل من جوه وكل حاجه، يعني هم بيمشوكي بالمركب وتتفرجي بقى على الحاجه من كل، تتفرجي على الحاجات دي من جوه. طبعا انا بقى ممكن لو عايزين اسال لكم هي التذكره بتاعتها بكام وتفاصيل، ممكن بقى تكتبوا لي في التعليقات وانا بستفسر لكم من اخت جوزي وان شاء الله هتقول لكم. بس انا حبيت بس ان انا اكمل معاكم الجوله ديت. ايه رايكم بقى الجوله عجبتكم ولا لا؟ وعرفوني وقولوا لي لو بتحبوا الجولات دي اعملها لكم ان شاء الله. ويا رب تكون الجولات دي عجبتكم، ويا رب بقى ربنا ييسر لكم حالكم. وان شاء الله انا رشا جاد. يا رب تكون القناه عجبتكم. لو عجبكم القناه انزلوا اعملوا لي لايك واشتراك في القناه وحطوا لي كومنت حلو منكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.